السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أقدم لكم التحية من الإسكندرية، عروس البحر الأبيض المتوسط. قناة أيمن إبراهيم تقدم لكم التحية. قبل ما أنسى وقبل أي شيء، أرجو الاشتراك ليصلكم كل جديد، ولدعمنا بالقناة تفعيل الجرس، عمل إعجاب عشان يوصل لك المنشورات بتاعتنا بسرعة والفيديوهات بتاعتنا بسرعة. إن شاء الله بإذن الله النهاردة هيكون معانا تغيير مساعدين أو السوست اللي هي بتحمل الحلة الداخلية والخارجية بالنسبة للغسالة اليونيفرسال 9 كيلو. احنا عارفين الغسالة اليونيفرسال أساسا مشاكلها كتير بالنسبة للصيانة بتاعتها، ولأن الشركة بتاعتها بقى أداء الصيانة بتاعتها زي الزفت. ناس ياما زمايلي وأصحابي بيشتكوا من الموضوع ده. النهاردة إن شاء الله بإذن الله هنعرف إزاي نحل الغسالة بكل سهولة، تمام، وبيسر. دي حاجة سهلة جدا، ما هيش حاجة صعبة. أولا الغسالة دي 9 كيلو توب لود أو فوق أوتوماتيك، تمام، كما يسميها البعض. عندي الغطاء الخلفي طبعا، وده مش مهم جدا دلوقتي. عندي هنا مكان 4 مسامير أهو وأهو وأهو، تمام. طبعا دول بنحلهم وبنسحب الغطا لأن هو غطا مرن، بنسحب لتحت وبنشيل. طبعا بيظهر معايا الغسالة من الداخل اهي زي ما احنا شايفين، الموتور بتاعها تحت والطرمبة بتاعتها والكلاتش بتاعها، تمام. دي المساعدين اللي بايظه دي. طبعا المساعدين بايظه بتخلي الغساله اثناء العصر واثناء الغسيل بترج وتخبط في بعضها. طيب هبص هنا من الداخل هلاقي الحله مرفوعه من ورا، وهلاقيها من قدام مميله من قدام، حتى منطوره ميه معايا اهي بره زي ما احنا شايفين كده. الحله من قدام في مسافه كبيره ما بينها. انا حاطط ايديا اهيت علشان خاطر المسافه هنا كبيره، الحيز ده كبير. هبص من هنا الحيز ده صغير، الحله مريحه قدام، فبالتالي بتخبط معايا اثناء الغسيل واثناء العصر بالاخص. عندي هنا في كليبس هنا، تمام، اهو ليه مشقبيه بنضغط عليه بالمفك من هنا، وبنيجي بنفك من الناحية التانية، بحركه من الحرف من هنا. هو عامة انا مطلعه بره شوية، تمام. وبحرف المفك بنزيحه لبره بحيث انه ما يطلع من المكان بتاعه او من المجرى بتاعته، زي انا ما عملت كده بالمفك ده من هنا. وبطلع الغطا بتاع الغسالة برفعه. في سوستة هنا هاخد بالي منها وهي طالعة كمبتدئ او كأن انت لسه بتحل اول مرة غسالة، تاخد بالك منها وانت بتطلعها عشان لما تيجي تقفل تعرف تحطها مكانها. هبص هنا عندي بالنسبة للغسالة في هنا مسمار وفي هنا مسمار، في غطا اهو بنشيله بنفك بحيث ان انا ارفع ده، انا شايلهم اساسا، تمام. والغطا التاني نفس النظام على المسمار ده
وبنطلع، بيظهر معايا المسمارين، المسمار ده والمسمار ده. طيب عامة المسامير دي متآكلة. أنا كراجل فني لازم أنا أحل المسمارين دول بأي طريقة، ما ينفعش بحلهم بشنيور، بنفك فكه كان بها، ما فكوش بضطر ان انا بشنيور اكل الراس بتاعه المسمار بالراحه واطلع الغطا، وبعد كده بطلع المدرج بتاع المسمار او الحلزوني بتاع المسمار. تمام. طبعا احنا مش هنيجي نعمل حله غير ان احنا هنطلعها كلها لما اطلع او اعمل عمليه اخراج للمساعدين. عندي هنا في مسمارين مكانهم هم برضو انا حللهم. تمام. وادي مسمار، دول خاصين بالجزء ده اللي هو فيه الكارتة وفي الجزء العلوي بتاع الغسالة وفي الصمام السخن والصمام البارد السولونايد. في عندي هنا مسمارين هنا مكانهم هنا برضو اهم، بحيث ان انا هشيل الغطا ده بتنين قدام كده، برفعه من ورا لقدام عشان في هنا شفف، الشفه ديت بيبقى ليها مكان منيم بتركب فيه، وبشيل الغطا. بيظهر معايا هنا مفتاح الباب، بحيث ان الباب لو اترفع والغسالة بتعصر بيجي جاي فاصل معايا الغسالة. تمام. لما بيرفع معايا، لما بينزل الباب بيرفع ده معاه لفوق، يعمل عملية غلق توصيل، يوصل معايا الدايرة بحيث ان العصر بيبقى شغال. تمام. لما برفع الغطا بينزل بيعمل عملية فتح للدايرة ويفصل معايا هنا السولونايد اهو، سولونايد البارد وسولونايد السخن او السخن والبارد احمر وازرق. تمام. السولونايد الاحمر اهو، السولونايد الازرق اهو، البارد السخن والبارد. اطرافهم اهي، طرفين اهمت، طرفين للمفتاح الباب، طرفين للسولونايد السخن، طرفين للسولونايد البارد. الفيشة بتاعتي او البلاجة بتاعتي الخاصة بمفتاح تحديد مستوى الماء او السولونايد الليفل. تمام. او اللي بيقولوا عليها الفواشة حسب المسمى بتاعها. طبعا انا كراجل مبتدئ او اول مرة احل غسالة، بالنسبة ليك انت انا عامل لك هنا بيان ان انت تسجل على كل ورق لاصق ورقي، بكتب عليه مثلا مفتاح الباب الطرفين عشان ما تنساش وانت بتقفل. اجي هنا مثلا الصمام كاتب عليه صمام، هنا الصمام التاني كاتب عليه صمام ايا كان. تمام. الضفيرة عامة بتحكم عليك على مكان الصمام. طبعا انا حليت المسامير، فاضل معايا المسمارين دول فقط لا غير. وبرضه بحل معايا الخرطوم بتاع مفتاح الليفل، الكليبس بتاعه او الاكيس بتاعه، وبشد الخرطوم لان ده اللي مسؤول عن تحديد مستوى المية في الغسالة، بحيث ان انا اعمل عملية الغسيل او عملية العصر. هستأذنكم وارجع لكم تاني، بحيث ان انا هحاول افور ده بالراحة او افك المسمارين دول بالراحة. ان ما كانش بقى هبقى اضطر ان انا بالشنيور بتاعي، بحيث ان انا احط بنطة صغيرة فيه واشيل المسمار عن طريق الشنيور. واحدة واحدة ببنطة صغيرة الأول.
وبعد كده اكبر البنطة بحيث ان انا اكل راس المسمار. هخلص الشغلة وارجع لكم تاني نكمل مع بعض. طبعا حلينا المسمارين دول، مسمارين الكارتة اللي هم ماسكين الكارتة. بعد ما بنحل بنرفع الكارتة من ورا لقدام، لان في هنا برضو منيم لمكان كليبسات مع الجزء بتاع الكارتة بيبات فيه اهو. تمام. بعد ما حليته في مسمارين تانيين تحت اهم، برضو الصدى واكل منهم وربنا يكرم بس ويحلوا. طبعا المسمارين دول ان شاء الله باذن الله هنجيب لهم مسمارين تانيين ونركبهم بحيث ان انا اثبت الكارتة مكانها او جزء الكارتة مكانها، واملى فوقيهم بسيليكون او بمسدس الشمع بحيث ان انا امنع وصول المية ليهم علشان رؤوسهم ما تتاكلش، ما يحصلهاش تاكل. هنحل الاتنين التانيين ونرجع لكم. حلينا الغطا اهو، فورناه برضو بالمسمار، ما نفعش غير ان احنا نفوره بالشنيور، المسامير بتاعته طالعه متآكله، اضطرينا ان احنا نغيروها نفكوها بالشنيور. طبعا هنشيل المسامير القديمه وهنجيب مسامير جديده مكانها، برضو زي ما قلت بنحط لها شمع او سيليكون بحيث ان انا امنع عنها الميه علشان ما يحصلش تآكل للراس بتاعتها. طبعا حصل عندي تآكل هنا في مكان المسامير، فبالتالي ده عن طريق وردة حديد بحيث ان هي تاخد الحيز بتاعي ده عشان ما يعديش مني المسمار. طبعا انا زي ما قلنا قبل كده هنحدد اطراف الكهربية بالنسبة للسولونايد السخن والبارد وفيشة الفواشة او مفتاح الليفل معروف. بنحل الخرطوم وبنحل الاطراف بتاعتي بحيث ان انا افك معايا الدايرة الكهربية علشان اطلع بالغطا، لان الجزء ده متعلق معاه الفيش اللي هي او الضفيرة اللي هي جاية من عند الكارتة. تمام. انا مش سهل ان انا احلها لان كل كارتة فيهم كل فيشة فيهم بلون بتبقى بنفس اللون، فمش صعبة لما باجي احل الكارتة. تمام. فبعد كده بنرفع الغطا بتاعي، بيظهر معايا المساعدين بتاعتي اهي، واخد بالي وانا شغال علشان خاطر ما يحصلش مشكلة عندي للضفيرة اللي جاية للكارتة. بص المساعدين بايظة ازاي، متآكلة، في اثار مية تحت هنبص عليها ممكن يكون الجيربوكس بتاع الحلة بايظ، فبالتالي هضطر ان انا اغيره.